أيها العلي الكلي القدير، يا مالك الأرض والسماء، يا مكون العقول والحب في القلوب، أيها الحكيم الصبور الغزير، أيها النور الباعث في قلبي حلم الارتحال إلى رحابك، حيث الأمل الدائم في اللقاء عبر الامتداد وفيض الوفاء، أيها الوضوح وموطن البوح، يا عالم الأسرار وموئل الروح، أيها الأبدي الغزير الوفير، هذا عبدك الضعيف الفقير يناجيك أنت يا من هناك في أعالي السماء، يناجيك أنت يا من هناك في أعالي السماء.